مرحبا بكم في épisode اخرى من Skyrim. اليوم باش نخليو ال main quest على جنب كما تفهمنا، باش نقدمو نمشيو في ال quest نتاع Thieves Guild. Donc اول حاجة نعملوها خلينا نكتيفيو ال quest اللي حشنا بها. نشوفو وين هي Dragonborn هذه. En tout cas كنت تحبوا تعرفوا كل quest تبع شنيا، شوفوا بال icône اللي بجنبهم. مثل هذه بجنبها كيما المفتاح بتاع Thieves Guild، هذه بتاع Dawnguard كيما تشوفوا فيها Dragonborn. اللي ننصحكم هذه امشيوا لها وقت تبداو level 30 ولا اكثر. اصلا جزيرة اخرى ماهيش تبع Skyrim جمله. هذه ال main quest، بعد فما حد اخرين يظهروا زاده. الباقي تشوفوه مكة هذوما quest عاديين ما همش تابعين quest line كامله. المهم donc احنا ال quest متاعنا في Riften، نعاودو نرجعو غادي. مهمتنا ان باش نمشيو لل hideout متاعهم. ما فماش حاجة كبيرة برشا، ما عندناش مشاكل كبار باش يعرضونا. يمكن فما deux ennemis بحذا بعضهم اللي نجموا يعملوا مشكلة صغيرة، خلاف هذاك ما نذكرش فما حاجة اللي تخوف برشا. ال hideout نمشيلو من هنا. قبل استنى نشوف اش عندي اش ما عنديش انا. Okay نعمل ضربة مافلة على مياتي هنا. Okay هنا باش نلقاو زوز بحذا بعضهم، اثنين رجالة. Okay واحد archer تشوفوا فيه ظهره ماش، والا عرفش باش يخلط يشوفني ولا لا. اخ Okay حبيت نقتله نجيب من وراه نقتله يا اخي، طلعت ماهيش حل. وي الكازي. Okay باش نبدل، باش نعاود خطة. هذوما مش باش نجمو نقتلوهم هكا، donc احسن حل ما نعرفش باش يخلطوا عليا ولا. احسن حل هكا خير برشا. هذا تفض. هيا شبيه حل مش كي شفتوا قوة sneak attack معناها الاخر presque في ضربة برك قتلناه. هذه زوبك نبيعوها، باقي معنا ما نعملو بيه. هذا اش عنده؟ ال bow متاعو تقريبا خير من اللي عندنا. Okay ناخذوه. فلاشات ديما يصلحو. ثبت. هذا 24، هذا 30، لا 20 في 30. Okay اللي عندنا خير معناها، خلي اللي عندنا. جميل جدا. بعد اليد اليسار شو نحطو فيها؟ نحطو نداويو. تعرف شنو نعملو؟ تعسيلة خفافي تاع ناخذ شوية بونيس في ال XP. هذه بالطبيعة توا ال bridge هذا نطيحوه من جنب الاخر، donc احنا توا باش نركزو لوطا. عندك حلين، يا اما كما تقدم من غادي فما واحد اخر باش تكمل تقتلو كذا. يعني انا ديما اش نعمل؟ ديما مني نجي هنا باش نعمل quick save على مياتي، خاطر هذا صعيب باش نعملوه، لكن يطلعنا مليح في ال XP نتاع ال lock picking. Voilà غادي نحط ال bow نتاعنا. فما هنا باش نلقاو ها مع السلامة. الكتاب هذا تقريبا اي skill book هذا، donc باش يطلع لنا في حكايه. ال bridge اللي حكيت عليها نجم تهبطوا من هنا، جونا باهي. فما ال partie الاخرى يعني قلت لكم اللي حاب يتعدى من غادي يتعدى باش تلقاو حد اخر يقتلو كل ما انا خذيت ثنيه القصيره عندي من نعمل بيهم. عنده تقريبا عنده gloves تنجم تاخذهم اللي يزيدوا في ال damage نتاع ال unarmed، معناتها كي تبدا ماكش لابس حتى شيء في تضرب بيديك هكا. الباقي فما هذه من بعد تولي تشري من عندك مسروق وكل هذه اذا كانت حابب تبدل منظرك، لكن قبل ما يتحل هذه قبل ما تحل لازمك تكمل ال quest الجايه اللي هي تو باش نعملوها. Okay برك. I want you to explain to them. Kirava, do this right, and I can honestly, a word of warning though. I don't. Good. If you need any details on your marks, I'll. هنا كنت تحب تزيد تعرف عليهم هذم الجماعة باش تمشي تاخذ من عندهم الفلوس. يعطيك des indices كل واحد شنو كيفاش تنجم تتعامل معاه. باهي انا عديتهم فيه سامي تقول لكم عليهم بالوحده شنو. بالله سامحوني توا تقريبا زدنا طلعنا في ال sneak، donc نجمو ناخذو ال perk اللي تقوينا ضربة ال bow متاعنا 3 مرات. اي نعم اي نعم، عندنا هذه وقتاش في 50. okay جميل جدا، معناتها تو نبقاو نعملو على ال bow متاعنا، من بعد نوليو نعملو اكثر على ال dagger اللي هي كما قلت، اي سايبني عاد، اللي هي كما قلت تولي شوف قوتها 15 مرة كي نعملو sneak attack. ومع تو بدينا نحضروا في ال illusion كما قلت لكم. donc خليها المافل هذه ساعة نستعملوها، نوليو نجمو نوصلوا حتى نكونوا invisible جملة. Okay نعاودو نخرجو نطلعو للمدينة الفوق، بعد شوي فما دخلة أقرب بالطبيعة. خلاتنا حكاية فلوس، قداش عندنا فلوس احنا تو؟ 1800 وحاجة. هذا بعد ما شرينا الدار وأثثنا الدار، معناتها بالراحة صرفنا بين 6 و 7000. شكون؟ هذا تقريب سارق يقتلوا فيه، سارق تلقى ال garde قتلوه، تنجم تمشي تلوتيه ما فما حتى مشكل. اهو هم برشا هم. اي الجيش هي جنات طحان، نخدمو الطحان تحاكم احنا تو. يا يجي هنا يا ولدي، سايبة هي. وين ماشي بابا العزيز؟ سايبة اعطيني ايش عندك. اي عنده قش هايل هذا، مريقل مريقل صاحبي. الاخر وينو؟ الاخر قتلوه زعما جماعة. سلام بلاش السارق الاخر قتلتوه. وين ينجم يكون؟ بعد هذه باش بالي الدخله نتاعنا لل hideout تاع Thieves Guild من هنا، ما مش تو تتحل بعد نزيدو نقدمو شويه في ال quest نتاعهم. الاخر déjà توا الدنيا. Okay هاو الاخر. اي والله عندهم حاجات هايلين. قداش وقت تو؟ مع 3 تاع الصباح. Okay اش نعملو؟ فما واحدة منهم اللي باش نمشيو لها باش ناخذ من عندها الفلوس اللي سنوهم لهم الجماعة، موجودة هنا في الاوتيل هذا. Okay اذا كنت تحب تعرف كيفاش تهددها، وينو فما واحد يقرب لها يسكن هنا زاد، هاو احكيو معاه. Okay. With the rumors going around, I'm not that foolish. The last thing, look, I'm only Kirava has. Just please don't harm anyone. I couldn't bear the thought. Donc قالنا اللي هي عندها famille في مش عارف بعد بلاصه ما كملتش ثبت، اما تنجم انت هنا خاطر باش تقول لك ما نخلصكش من الاول، يا اما باش تصليك تتعارك معاهم. انا ما نحبش نبقى نتعارك معاهم وبونيا ودرا شنو، احسن حاجه تقنعهم طول. Donc انا يقول له مع And I never will. على الفلوس, sinon خذيت لندي c'était tout, هددها. How could. Please, my family means too much. Very well. Here, Okay. take this back to Brynjolf and tell him he'll have no more trouble from me. Okay, بخلاف هذاك استنى خلينا نكمل براكيك انت. Quick save. عندها شوية فلوس كمل نهزوهم لها, كسكسي وزاكت والديه. هذه هي, ناخذ من عندها فلوس يسالناهم لها برينيوف, كملوا احنا نزيدوا. Now, what did you want? باهي. I already paid. بما انه Sure thing. It's yours for a day. بما انه مازال الوقت ما نحبش نستنى, قلت مني Can't stand this city. نرقدوا هنا في الاوتيل ب5 ب10 gold, فرد وقت نجيبوا الصباح ومنا ناخذوا البونيس بتاع well rested. قداش معناها؟ 5 سوايع مش الدنيا كل تحل 8:30. جميل. Donc الفكرة انك كي تاخذ من عند زوز منهم الفلوس, الثالث وحده يولي خاف, يقول لك هذا ايش باش يعمل. اسهل حاجة يا اما تمشي اعتقد لكم كل واحد شيء تعمل, نقول لكم كل واحد شيء تعمل. اما السيد هذايا, السيد هذا خلاص مثل كي تقولوا على فلوس منو باش يقول لك لا. So Brynjolf doesn't even bother to show up himself anymore. Bet you demand payment for. Don't fool yourself. باهي, okay, تنجم تتعارك معاه هكا امانه. Likewise. انا ايش باش نعمل تو؟ قبل الساعة ما نتعارك معاه. مانيش ماشني ماشي يا ودي سيد. Okay, باهي, معناتها انا حبيت نبيع ونشري من عندك قبل ما خلانيش. اتقول لك شنو باش نعمل. هذايا كي ما يحبش يخلصك كسر له الجرة هذه. لا ايش طحان, هات الفلوس. كسر لك راسك المرة الجاية. هذا تو خلصت. اعطيني نبيعو شوية قش. شو نجم نبيعو له هذا؟ انتي رازنين علينا بالفارغ. Okay, هذه 200 واش باش تكون غالية عليه, نشوفو حاجة أخرى. نبيعو shield, خواتم معناتها ايه, بعنا واحد easy فيه البركة. Okay, ثاني خلصنا. Welcome to Riften, home of the thief. كالعادة أنا ديما نكستي هذه, قلت باش نطلع في ال illusion, نزيدو نطلع في ال level متاعنا بصفة عامة. هذه باش تبدا سمعت بحكاية انه زوز الاخرين خلصوك, donc وحدة باش تخلصك. I know who you are. Please, there's no need for that here. Okay, هاي باش تخلص. Message understood. Here, I even have the payment. ما يهمش كيفاش تعمل l'ordre. Donc شفنا الاولى كيفاش تنجم تهددها بال famille بتاعها, شفنا الاخر كيفاش تكسر له الجره, وهذه اذا كان جيتها قبل ما جيتيش الثالثه, جيتها الاولى ولا الثانيه, Aunt Helga, امشي اسرق لها statue هذه. ريتوها انا هكا ولا هكا باش نسرقها. They show no real love for you. تسوى شوية فلوس It's باهي. only a bit of fun. استنى حد ما يرى فينا. You should try it sometime. Potions. No. شوف احنا سراق, رانا ال role play نتاعنا سراق من الاخر. مازلت مش قاعد نسرق قبل وكل ما نسرق ما يهمنيش. تلاقي واحد كامل يتسرق و sneak نتاعو طالع تبع Thieves Guild, مازلنا باش ندخل مع les assassins زاد. شو تحب اكثر من هكا؟ مادام هنا نوريكم حاجة ناش وريتها تقريبا قبل في épisode اخرى, اللي هي skills نتاعنا. هاي وريتها, قلت لكم كي تعطيو حد يطلب speech نتاعنا يزيد يطلع ب 10 ولا ب 15, 26 هو ذاك. Piles of dung walking by us like we're not there, pretending we don't exist. امشي. How dare you? امشي برك. Think you? فلوس قيل. Oh, thank you. قداش ولاو تو؟ 36, زادوا 10 معناها. Divines. هنا علاش حبيت نعمل boost في ال speech نتاعي؟ فما زوز I don't know you. تنجم تحكي معاهم. For trouble. Yeah. Last thing the Blackbriars have. Briars, oui. I'm Maul. هنا تولي تنجم تقرا. Then we're speaking the same language. Donc تطلع level في ال speech. Then we're speaking the same language. من بعد Good. تيجي احكي مع السيد هذا. What do you want? I owe a great deal of شوف money. شنو مشاكله. I was able to work. I borrowed some. Now Sapphire wants her money back. Okay. You will? Oh, thank you. نمشيو لسافاير فيسا, هاي موجودة هنا. تقريبا نجمو نقنعوها تو ب 36 برك. ما نعرفش بعدك تعطينا potions. What's your باين. problem? I knew that. Look, this is really simple. باهي, okay. I let Okay, نجمنا نقنعوها. Tell جميل. Shadra he doesn't owe me anything. المهم الاول عملوا boost لل speech بتاعكم. وينو السيد؟ وين مشي؟ معلم وينك؟ عالم وينك؟ اجا خلصت. خرج زعما للاسطبل. هاوكا تعال تعال قبل ما تخرج، قبل ما تخرج، قبل ما تخرج، قبل ما تخرج. Any luck with عن جد اصلك مش مشكلة. بيعتها سكايريم قديمة شوية، ال chargement ما يبقاش برشا. هذا تو يتسمى بقى برشا خاطر خارجين ال open world. اما تشوفك باش تدخل ال rift انت صح. Okay سافاير ما عادش تحب من عندك شيء. I don't know what to say. Look, I was saving this. Okay عطانا invisibility potion. I don't need it anymore. Potion هذيك تصلح لنا في حالات من بعد اذا كان نحبوا نتعداو من غادي لغادي. Okay شنو نجمو نعملو اخر هنا قبل ما نرجع نكمل ال quest نتاعنا؟ حتى شيء تقريبا، حتى شيء. نجمو نمشيو فما quest اخرى نعملوها اذا كنت تحب تعرس. ما نعرسوش تو، نستمتعوا بالعزوبيه بعد نعرسو. اما من les avantages تاع انك تعرس، ال rested bonus هذاك اللي تاخذه كي ترقد في فرشك اللي في الدار يولي تاخذ اكثر، تقريبا تاخذ 15% الكل. وفما معناتها selon انت شكون تعرس، فما مراة توريك تنجم تعرسوا بها اللي bon تنجم تاخذ راجل، تنجم تاخذ، ما يهمش معناتها حتى اذا كان انت راجل تحب تاخذ راجل، مراة تحب تاخذ مراة عادي. المهم partenaire نتاعك اللي باش تعرس بيه في الاخر، فما مراة ديما اغلبيتهم هما لا محالة، برشا فيهم تلقاهم عندهم مصدر نتاع فلوس، معناتها يخدموا الا des marchands هما ولا اللي هما. كل يوم يعطيوك 100 gold كي تمشي بارتاجيو معاك. Donc هذا avantage اخر نتاع انك تعرس. Okay كمل ال quest تاعنا. Well done. Here you go. I think you'll find these, judging from how well you've handled those. That's the spirit. I think you'll do more than just fit in. What's on your mind? We've run. Tell you what. Okay. Now, if there are no more questions, how You need about advice? following me and I'll تو باش ندخلوا officiellement مع Thieves Guild، نشوفوا شنو من les avantages اللي باش ناخذوهم من عندهم. بخلاف انه ال fence هذا يحل تولي نجموا نشريو ونبيعوا المسروق. After you talk to باش يعطيونا set زاد تحفونا على الاخر، فيها enchantment تحفونا على الاخر اللي يقوينا في sneak، يقوينا في ال archery تقريب، يقوينا في ال pickpocket، حاجات هكا. اما المشكلة ما تنجمش تنحي منهم ال enchantment نتاعهم خاطرهم unique. اما نجمو نلقاهم من بعد هكا، ولكن هم يشدونا باهين حتى منظرهم مزيان. ومن بعد شنو الاخر؟ يعطيوك فرش بالطبيعة تولي عندك. اوه اوه ما رانيش هم لما حالة هذوما هو بيدهم سراق، حتى كي تسرق من عندهم ما يهمهمش معناتها ما يضربوكش، juste يقولوا لك نحي من يدك امشي امشي. هاي تو باش يزن للمعلم نتاعهم comme quoi ريق. Let's wait until Brynjolf's here before we begin. Our new recruit. This better not be another waste of the guild's resources, Brynjolf. Before we continue, I want to make one thing perfectly clear. If you play by the rules, you walk away rich. You break the rules and you lose your share. No debates, no discussions. What we say, when we say. Do I مريقل make عارفي. myself clear? مريقل مريقل. Good. Then I think it's time we put your expertise. I suggest you listen to what Mercy. Wait a moment. You're not talking about Golden Quill, are you? Even our little Vex couldn't get him. You claim this recruit possesses an aptitude for our line of work, so let him prove it. Golden Glow Estate is critically important to one of our largest clients. However, the owner has suddenly decided to take matters into his own hands. اي برك مشكلة ما نجمش نعدي dialogue هذا. He needs to be taught a lesson. Brynjolf will provide you with the details. Mercer, aren't you forgetting something? Yes. Since Brynjolf assures me you'll be nothing but a benefit to us, then you're in. Welcome to the Thieves Guild. شكرا. Welcome to the family, lad. I'm expect simple. You should talk. Oh, and talk to Tonilia in the Golden Glow Estate. We need you to teach him a lesson, but the إيك. catch, that important client. علم وسينفذ. Would be few. Aye. The last thing would maybe the guild has a lot riding on this. Don't make me look foolish by Golden Glow is then out of the clear blue. So we send in Vex and find out. Aye. In fact, هيا بركي. Vex barely made it out of there alive. Okay ال hives نعرف كيفاش نكسر. المهم مهمتنا تويك ان باش نمشيو لدار كبيرة. تاع واحد كرزة حاصل. All eyes are on. Donc شنو باش نعملو؟ قال خاطر هو قالنا اعملوا بالضبط كيما نقول لكم. Donc هنا باش نلقاو هذوما الاعشاش نتاع النحل، باش نلقاو فما اكثر من ثلاثه، احنا يلزمنا نحرقوا ثلاثه بالضبط. يلزمنا نسرقوا معناتها نحلوا ال safe نتاعو، صندوق، ونسرقوا منه شنو باش نلقاو، خاطر حاجات حاجتنا بيهم ولا هما حاجتنا بيهم. ومن بعد هذه optionnel، انا اما هنا باش نمشيو نعملوها على خاطر باش نعاودوا نرجعوا تو للجموع. لكن قبل ما نرجعوا للجموع، وين هو فرشنا؟ هو انه تعرفوا انه اللي تعرفوا فرشك اللي كي تنجم تستعمله باش ترقد، هو تقريب وحده يبدا، هاو هذا. Donc هذا نجمو نرقدو. Donc اي حاجه هنا قريبت لك متاعك تنجم تحط فيها صندوق متاعك، ما يقلقك شيء. جوك به. اما احنا بالطبيعه مش باش نستعملوهم على خاطر هكا ولا هكا عندنا دارنا تو. Donc هذاك ال boots هزوم وال gloves هذا هزوم، شوفوا هنا ال effet نتاعهم. لكن مازلنا باش ناخذ set كامله تو هكا ولا هكا، معناتها هما كل بخلاف اللي نلقاوهم تقريبا مازالوا فما زاد chest piece وال نسيت شنو الاخر وال hood تقريبا. لكن هكا ولا هكا باش ناخذوهم احنا من عند البنيه باش نمشيو لها تو. Donc هذه تقوي لنا في ال pickpocket اذا كنت تحب تسرق من عند حد من جيبه، وهذه تسهل لنا في ال lock picking. احنا هكا ولا هكا نمشيو ناخذو ال set كامله بعد نلبسو. توا تولي تنجم تخرج من هنا من الباب هذا اللي وريتولكم فوق من جبانه من فوق. لكن قبل نمشيو نكملو نستقاتو ونبيعو اي حاجه مسروقه عندنا، خاطر تو ال fence باش يحل اللي نجمو نبيعو المسروقه. بعد يزيدو يقدموا في ال quest نتاعهم، يزيدو يحلوا fence اخرين في بلدان اخرى. تحكيو مع هذه. باهي برك مريقل صاحبي. Then we understand. Now it's time to get your feet wet. I'm not going to sugarcoat it for you. Who knows? If you want my opinion, you can get out. And while you're at it, make a little bit of. Donc هذه من بعدك تنجم ترينيك على ال lock picking، تنجم تعطيك كيما كونتراتوات هذايا، تقول لك ادخل للدار اسرق حاجه وجيبها، هكا هذيك هي الحكايه، يقعدوا يتعاودوا ديما. هكا ما حاجتيش باش نزيد نحكي معاه. باهي اعطيني. If you don't like that kind of work, talk to Delvin. He runs the more. Pretty simple. The cat. You ready for some good old-fashioned burp? Here you go. Hope you don't muck it up. شنو لازمني نحكي معاها الاخر على خاطر لا هي اللي حاشنا بيه ال objectif من عندها تو هو هذا. Can you believe that? It was like he was daring us to come and get. Well, that's how I slipped in there. Should still be unguarded. Okay هنا تو عطاتنا معلومات اخرى كيفاش نجم ندخلوا للدار من غير مشاكل. اما احنا باش ندخلوا شويه باش نعملوا شويه combat على خاطر. سامحني يا اخي، وين ال quest؟ قلنا خذ الواحد نتاعك. لا وين هي الاخت اصلا؟ الاخت هي ماهيش هنا. هذا ينجم يرنينا على sneak باش نترينا عنده تو فيسا. Let me guess. He lied to me. On the other hand, take it. See, so, if you've got, look around. A few decades ago, look, something out there is. I tell you. أرى برك امشي. All you need to do is ask, and we can both come. Stick with me, and they'll never even know you're there. فلسنا، اما مش مشكلة، يستاهلوا. ال sneak نتاعنا ولا 45، حاجتنا ب50 باش ناخذ ال perk اللي حاجتنا بها، donc يستاهل على الاخر. Magicka كالعادة. Perk sneak احنا هكا ولا هكا قلنا باش ناخذوه من بعد. نجم نقويو ال sneak نتاعنا اكثر. Okay هات هذه من بعد. هاي الاخت، اختي. So you're the new Well, looks like you and I are gonna have. I can also provide a few supplies. Sure. Look, at the end of the day, you'll find. واضح. Good. Here's your armor. Just. عطاتنا ال armor نتاعنا، ما فهمتش بيه مش مقيده، normalement تقيد في ال objectif. باهي وهنا تنجم تبيع وتشري من عندها. Donc كيما قلت هذه تقبل المسروق، انا ديما نسبق نبيع لها المسروق باش اذا كانوا فيهم الفلوس الباقي نجم نبيعهم عند عباد. هذه نبيعها المسروق، تلقاها مكتوب عليه مسروق. هذيك ال armor الجديده نتاعنا نرجعوا لها. هذه stolen نبيعوها، دوكم هكا ولكن نستعملو فيهم. Weak poison، خليه ال poison خاطر بالك نستحقوه في حالات. ماكلة ما يهمش. هذا. بيع هذيك باش نستحقوها. هذه بيعها، هذه بيعها. قعدوا عندها 800 واش. هكا ولا هكا، شوف هكا ولا هكا. ال armor ما واخذينا منهم اثنين كملوا بيعوا لها. هذه كعبة، هذه بيعوا لها كعبة. جميل جدا. بيعوا 1% ما عندهم باش يزيد نبيع. تقول لكم علاش قاعد نبيع انا تو. نحب نبيع كل شيء، حتى ال armor بتاعي باش نبيعها هكا ولا هكا، ما عادش باش نستحقها. خذينا armor جديد. okay قاعد نبيع باش نزيد باش نعاود نترينا في sneak، خاطر كيما قلت لكم sneak تنجموا تعملوا 5 session ات، مش sneak ال entraînement بصفة عامة، تعملوا 5 session ات في ال level، واحنا طلعنا level جديد تو نجموا نعاودوا نترينيو. هنا انا ندوروا قلم الحمد لله تعالى، نلبسوا ال armor نتاعنا مزيانه ماهيش خايبة. بعد نعاودوا نرجعوا. وينو الاخ؟ لا حير. صديقي عاود رنيني على sneak. هاي بريك. نجمو ناخذو زوز levels اخرين ما يسالش. مرحبا، باقي نكملوهم باللعب. شنو اللي مازال؟ حاضرين احنا تو. donc شنو باش نعملو؟ نخرجو قبل، نوريكم كيفاش الخرجه باش نبدا الاخر، ومن بعد شنو باش نعمل؟ بعد نمشيو نكملو ال mission هذه اللي خذيناها تو، وبعدها هي نمشيو نحاولو نجيبو ال bow اللي قلت لكم عليه تحفون على الاخر. Okay donc احنا نقفوا هنا l'épisode هذه. L'épisode الجاي نكملوا ال mission اللي قلنا عليها، كان كملناها فيسع ولو اني ما نظنش خاطر ال mission طويلة. من بعد نمشيو نجيبوا ال bow على رواحنا، حتى نخمم بالك نمشيو نجيبوا ال bow قبل. On verra. يلا نقفوا هنا l'épisode هذه، نتلاقاو l'épisode الجاية. الى اللقاء.